وانت ماشي في نصر سليم علي رباه وعلي علم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم مشاهدينا الكرام في همسة جديدة من همساتنا الأسبوعية. ودائما يأتي معرض القاهرة الدولي للكتاب ليهدينا الأمل في أنه ما زال هناك من يهتم بالكلمة المطبوعة في الرواية والشعر والقصة وكل أنواع الأدب. وضيف همستنا الليلة كاتب شاب صدر له 3 أعمال أدبية، هي سطور عن الحياة، دوافع بلا دافع، وأخيرا أنت تسأل والأخلاق تجيب، وهو الإصدار الأحدث له والذي شارك به في معرض القاهرة الدولي للكتاب في دورته الحالية، والذي جسد فيه الكاتب كل ما يهم القارئ من مشكلات تتعلق بالأخلاق وسبل التمسك بها. حول هذا العمل تدور همستنا الليلة مع الكاتب هاني عبد الله، والذي نرصد معه سطور من حياته الأدبية ونتعرف على الدوافع التي أخذته لعالم الكتابة بعيدا عن عمله الأصلي في مجال الموارد البشرية. دعوني أرحب بضيف همستي الليلة لنبدأ معه الحوار. أهلا وسهلا بحضرتك يا أستاذ هاني. أهلا بيك، شرفت مع حضرتك النهاردة. أهلا بيك، شرفتنا ونورتنا. وأولا ألف مبروك على الإصدار الجديد. الله يبارك في حضرتك يا فندم، ميرسي، ربنا يخليكي. بالتوفيق دايما يا رب. هو صحيح الإصدار الثالث، لكن اسمح لي نبدأ الحوار من خلاله، خاصة إنك بتتكلم فيه عن قضية مهمة جدا، وهي قضية الأخلاق. الأخلاق هي التيمة الرئيسية لأحدث إصداراتك. لماذا كانت الأخلاق هي البطل في هذا العمل، وكيف وجدت الأخلاق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ابتديت أكتب عن الأخلاق من سنة حوالي. الهدف كان بيتكلم عن الأخلاق بسبب إن أنا كنت شغال في مجال ساعدني إن أنا أفهم شخصية الإنسان وأتعرف عليه أكتر. قعدت في حدود 16 سنة شغال في المجال ده. لما صدر مني أول كتاب هو سطور عن الحياة، كتبت نبذة قصيرة عن الأخلاق. لقيت إن أنا محتاج أتعمق أكتر، تتوسع أكتر في وألف كتاب متخصص عن الأخلاق. تمام. الكتاب خد مني في حوالي سنة. قراءات كتيرة جدا، قرأت العظماء كتبوا عن الأخلاق. يعني مش هقول لحضرتك إن أنا أول واحد كتبت عن الأخلاق، لا، في عظماء كتبوا عن الأخلاق، ولكن لكل حقبة زمنية. أكيد. فأنا حبيت أكتب في المرحلة أو الفترة اللي احنا عايشين فيها حاليا، وبالظروف اللي احنا بنعيشها على مستوى العالم كله. عايز أكتب عن الأخلاق وأكتب عن الأخلاق من التاريخ إلى يومنا هذا. دي أصعب فترة على فكرة، أصعب فترة نقدر نتكلم فيها عن الأخلاق. بالظبط كده يا فندم. إزاي شفت الأخلاق في ظل العصر اللي بنعيشه وكل الصراعات المحيطة بيه؟ حاجة لو هتكلم عن التقدم والتكنولوجيا. تمام. أثرت جدا على الأخلاق جدا. ليه؟ تمام. زمان كان في التربية في البيت هي اللي بتعلم الأخلاق، هي المصدر الرئيسي. هي المصدر الرئيسي بالظبط كده يا فندم. دلوقتي بسبب التواصل الاجتماعي زي الفيسبوك زي تويتر زي انستجرام، فبقى الطفل بياخد المعلومة من اتشعبت المصادر. بالظبط كده. فهو عامل زي السفنجة. تمام. أي معلومة هيقراها أو أي معلومة هيشوفها هياخدها على طول، وهيبتدي يتعامل ينفذ على أساسها. فده كان السبب الرئيسي اللي خلاني ان انا اكتب عن الاخلاق. لقيت على اختلاف ال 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 الاجيال، يعني الجيل الصغير اللي هو الاطفال او جيل الشباب او الجيل اللي في سني، في تفاوت ملحوظ في الاخلاق. بالظبط. كبير جدا. فعلا جدا فعلا. ممكن يعني اكون انا لحقت شويه، او الجيل بتاعي او الجيل اللي بعديه لحق شويه من الاخلاق. طبعا اكيد في ناس كويسه جدا وفي ناس ممتازه. طبعا. اكيد انا ما بعممش، ولكن الجيل الحالي لا، محتاج ان احنا نتكلم عن الاخلاق ونفهمه يعني ايه الاخلاق، وده عن طريق ان انا اعرف الجيل
اللي اكبر منه معنى الاخلاق، بشرط ان هو ينشرها للجيل اللي تحتيه. بالظبط. خلينا نكون واضحين ونتكلم بصراحة، هل نحن نعاني من أزمة أخلاق؟ اكيد. السبب فيها مين؟ المسؤولية الأولى على مين؟ على الأسرة، على الإعلام، على التقدم التكنولوجي، على مين بالظبط المسؤولية؟ الاخلاق بتاثر من 3 اتجاهات: التربيه، اوكي، والبيئه، والوراثه. والأسرة، والوراثه. الوراثة. هدي مثال حضرتك، زي مثلا في انجلترا عندهم العناد، دي وراثه خلاص، مشهورين بكده. الاتراك عندهم العصبيه، فدي تبقى وراثه، ما اقدرش ان انا اغيرها دلوقتي، بس ممكن اوجهه. التربيه عامل رئيسي جدا واساسي جدا. الطفل بياخد المعلومه من والده او والدته، في حاله ان هم مش متواجدين فهيضطر ياخد المعلومه من مصدر اخر، او في حاله ان هم متواجدين وما بيديلوش المعلومه الكامله الصحيحه هيتجه برضو ان هو ياخدها يكتشفها من خلال العالم حواليه. وثالث حاجه البيئه المحيطه بالانسان، من ناحيه بيئه العمل، المدرسه، الجامعه، الشارع اللي ساكن فيه. كل العوامل دي هي دي اللي بتاثر على الاخلاق. أكيد. فلما نيجي نبص على الثلاث عوامل، هنلاقي الوراثه ما نقدرش ان احنا نتحكم فيها قوي زي ما بلغت حضرتك، بالزبط. بس نقدر ان احنا نوجهها. فالمشكله اللي هنواجهها حاليا هي في التربيه وفي البيئه المحيطه بالانسان. دي اللي ادت الى قصور كبير في ناحيه الاخلاق. لو اتكلمنا عن اهم عنصر في التربيه والاخلاق وهم الاسره، هل حضرتك شايف ان احنا لو بنتكلم عن تقويم الاخلاق حاليا، هل كلامنا هيوجه لجيل الشباب فقط ام هيوجه اولا للاسره؟ هيوجه اولا للاسره. تمام. في مفاهيم مغلوطه كتيره جدا غلط احنا توارثناها وتعلمناها، محتاجين ان احنا نعرفها، فلازم حد يوجهنا، وده دور الكاتب او دور يبقى دور الكاتب اكثر يعني. ان هي يوصل المعلومه للجيل اللي زي او الاكبر مني، بشرط يعلم الاطفال بعد كده. هو جيل مشتت جدا ومحتاج يعني احنا على فكره مش لازم نلومه دايما، هو جيل محتاج الاحتواء من كل الاتجاهات فعلا. لان انا هو مش بلوم مشتت. انا مش بلوم خالص، لا خالص، احنا بنحاول نقوم. هو مظلوم بالظبط فعلا. لا انا مش بلوم خالص، لا خالص. اكيد. انا لو هلوم الجيل الاكبر منه او الوم البيئه. بالظبط، وعشان كده بسال حضرتك نفس السؤال، ان احنا محتاجين نوجه كلامنا اكتر للاسره اولا. طبعا لان هو الشاب او الجيل ده هو بيطلع بيلاقي ده الجو المحيط بيه، فغصب عنه بالظبط كده هو بيتعلم من الجو المحيط بيه، فالمفروض تنقية الأجواء من خلال الأسرة أولا. هل حضرتك بتؤيد هذا الكلام؟ أكيد طبعا، أكيد. وبيئة العمل لها دور كبير جدا. بيئة العمل طبعا. أنا قاعد في بيئة العمل من 8 ل 10 ساعات يوميا. أكيد. فبتعامل مع كل فئات المجتمع، فلازم يبقى بيئة العمل لها دور كبير جدا ومهم وحيوي في نشر الأخلاق على مستوى الأسرة وعلى مستوى العمل. بالظبط، ليها دور مهم جدا. بقى على فكرة برضو ده هيرجعنا برضو لدور الأسرة، لأن لو في تقويم من الأسرة واحتواء هيبقى يعني عامل أو حاجز يقدر ما يخليش الشباب يستمد معلوماته من جهات مغلوطة. بالظبط. لأن في أساس من الأسرة. بالظبط. فدايما بنركز ونقول دايما الأسرة رقم واحد. الأسرة أولا. طبعا. إذا عدنا للبداية، أسأل حضرتك، هنرجع للأخلاق طبعا لأن هي قضيتنا الرئيسية، لكن اسمح لي إذا عدنا للبداية، متى كانت البداية مع الكتابة، وما هي علاقة العمل في مجال الموارد البشرية بالكتابة؟ بدايتي مع الكتابة من خلال 7 سنين. تمام. كنت بكتب واحط الحاجة في الدرج، محدش يعرف عنها حاجة، مجرد خواطر. أي حاجة اكتبها احطها في الدرج. تمام. نتيجة القراءة القراءة لفترة طويلة يعني، فخليها بقى عندي معلومات كتيرة عايز ان انا اكتبها وعايز انشرها للناس، فبكتب بس في النهاية ما حدش بيقرأ. لقيت مرة فكرت ان انا مجرب اكتب على الفيسبوك. مزايا منصات التواصل الاجتماعي زي ما فيها ضرر فيها ميزة. طبعا. فكتبت حاجة اسمها مذكرات ابليس. دور ابليس ليه علاقة برضو بالاخلاق وليه علاقة بالدواء. كل الكلام هيرجعنا لنفس الموضوع. كتبت حاجه في ذكريات ابليس، قعدت فيها 6 شهور، لقيت قبول حسن من القراء، فقلت اما ابتدي اكتب. اول صدور ليا كان سطور عن الحياه، ده كتاب بيجمع 10 مواضيع من ضمنها كان موضوع الاخلاق.
والنحت الانساني، الخوف والغضب، بعض الصفات، البحث عن السعاده، ازاي اعرف نفسي. سؤال كتاب ما اقدرش اقول ان هو تنميه بشريه، كتاب فلسفي من ناحيه الفلسفه اكتر وعلم النفس. تمام. بدايات خالص. بعد كده بس كان في دماغي ان انا نفسي اكتب عن الاخلاق. عن الاخلاق. ده الموضوع ده كان في دماغي. حبيت تكتب عنها بتوسع أكتر. بتوسع جدا. وزي ما بلغت حضرتك قبل كده، انا قرات مثلا لا يقل عن 30 كتاب عن الاخلاق عشان اكتب الكتاب ده. الله، 30 جميل كتاب. جميل. ابتديت من ارسطو. ودخلت الدين، كتبت حاجات، قرات حاجات في الدين، حاجات في الفلسفه، حاجات في علم النفس، كلها بتدور حول الاخلاق. لغايه لما صدر انت تسال والاخلاق تجيب، حبيت ان انا اعمله عباره عن اسئله واجابه عشان اسهل للقارئ ان يبقى في اسئله في دماغه يلاقي اجاباتها بالظبط. تمام تمام. هل كتاباتك عن الاخلاق كان سببها الرئيسي انك قريت كتير عنها، ولا في بعض التجارب الحياتيه اللي مريت بيها اللي خليتك حابب انك تتناول هذا الجزء؟ بجانب القراءه مجال الموارد البشريه. انا اشتغلت في موارد بشريه 16 سنه، اشتغلت في شركات كتيره، شركات اجنبيه وشركات مصريه. فكان حظي ان انا بتعامل مع كل فئات المجتمع، من اول الموظف الصغير لغايه رئيس مجلس الاداره. انماط مختلفه من بيئه مختلفه، من بيئه اجتماعيه، بيئه تعليميه، كلها مختلفه، في اختلافات قويه جدا يعني. وانا شخص بحب احلل. بطبعك بتحب تحلل. ايوه. وممكن ابقى مستمع جيد. فبحب اشوف الشخص ده لما حصل موقف جيد عمله ليه، عمل موقف سيء ليه الموقف ده عمله. مثال صغير مثلا، انا مثلا من الناس اللي كنت بحب احلل الشخص اول ما بيتعين وبعد ما بيترقى وبعد ما مرتبه يزيد، بشوف المرحله دي مرحله، بشوف المتغيرات اللي حصلت في الشخصيه. لو لقيته انسان طبيعي خلاص، هو انسان طبيعي بيمر بالمراحل الحياتيه العاديه. لقيت في شواذ او في حاله شاذه او محتاج ان انا اقف عندها، بحب بقى ايه احلل، تبدا تحللها بالظبط كده. اسمعه، اشوفه عمل كده ليه. ممكن يبقى بعض اسئله افهم هل هي ليها علاقه زي ما اتكلمنا قبل كده، هل هي علاقه بالتربيه، هل هي علاقه بالوراثه، هل هي لها علاقه ببيئه العمل اللي انا شغال فيها ساعدته انه هو يطلع الشخصيه دي، هل كانت شخصيه ايجابيه او صفات ايجابيه او صفات سلبيه. فالموارد البشريه فرقت معايا جدا جدا، خلتني ان انا عايز اطلع خبرتي في الحياه وابتدي اكتب عن اللي انا شفته. عشان قضيه الانسان دي تعتبر اهم قضيه انا بحب بالظبط اتعرف عنها. يعني ده سؤال برضه هسأله لحضرتك، ان هو الملاحظ ان الانسان هو قضيتك فعلا الرئيسية في الكتابة فعلا. كيف رأيت انسان هذا العصر، هذا الزمان؟ هقول لحضرتك حاجة، كل زمن فيه الكويس وفيه الوحش. اكيد ما اقدرش اقول ان احنا الزمن بتاعنا يعتبر اسوأ زمن او الزمن اللي قبل كده احسن او واكيد احسن. مش بنعمم بالظبط، بس احنا بنوضح. اكيد بنوضح طبعا. حقائق لازم نقولها عشان نلاقي لها حلول. اكيد طبعا. وكمان لازم نحط في اعتبارنا ان عدد السكان زاد. فلو كانت المشكله على عدد بتحصل في فرد، دلوقتي بتحصل ممكن يعملها 10، ممكن يعملها 100، ممكن يعملها 1000. الاعلام بقيت بعرف المعلومه وانا قاعد، المعلومه موجوده في فرنسا، معلومه في ايطاليا، معلومه في امريكا، بعرفها وانا قاعد غير قبل كده. فهو الاخلاق موجوده من زمان يعني اختلفت من حاليا عن زمان بسبب متغيرات العصر ممكن اثرت فيها برضه. بالظبط كده. بجانب زي ما قلت لحضرتك الموارد البشريه عرفتني ان انا قضيه الانسان دي بالنسبه لي حاجه مهمه جدا، محتاج افهم شخصيه الانسان عامله ازاي، هيتغير ازاي، بتبان بقى من كذا موقف يعني. حضرتك سالتيني وقلت لي الاخلاق حاليا في العصر ده. في العصر اللي احنا فيه الصعب ده. هو صعب جدا فعلا جدا على كافه المستويات، فما بالنا بالاخلاق يعني. ودي نتيجه الرفاهيات والدراما. الرفاهيات بقت كتيره جدا. يعني انا ذكر في الكتاب من ضمن الرفاهيات ان كان الانسان كان طموحه انه يبقى عنده عربيه، يبقى عنده مثلا حصان بكاريتا او بيسموها كاريتا او عربيه يعني. ده كان اقصى طموحه. ممكن في اختلاف في نوع الحصان.
حصان عربي اصيل، حصان مش عارف عامل ازاي، يعني اختلافات صغيره جدا. دلوقتي في مثلا لو هنتكلم على فئه على العربيات، في لكل نوع فئه، وكل فئه في فئه اعلى منها، وكل فئه في اللي اعلى منها. فالرفاهيات دي خلت الانسان يبتدي يبص انا عايز اجيب دي، وبعد ما يجيب دي لا دي في حاجه احسن، انا عايز اجيب دي بقى، انا عايز اجيب اللي اعلى منها. طب انا عايز اجيب دي ليه وما اجيبش الثانيه عشان اللي قاعد جنبي جايب دي؟ فابتدينا نبص على بعض، فادمى الرضا، فضاعت معاها بالزبط. جزء كبير من الاخلاق. بالظبط. ده السبب الرئيسي الاولاني. السبب الثاني الدراما. الدراما زي نتفليكس مثال كبير جدا. لو حضرتك تتفرج على نتفليكس هتلاقي الرفاهيه فيه عاليه جدا قوي. فلما نتفرج انا عايز اوصل، عايز ابقى زيه. ده وصل ازاي بسرعه كده؟ بالظبط. فانا نفسي ابقى زيه وعايز احقق، فابتدي اقلد. فطبعا كل اللي في نتفليكس او اغلبه طبعا دي مش حقيقي. بالظبط كده. فيعتبر دي الدراما ليها دور كبير جدا في تدهور الاخلاق. طبعا دي قضيه مهمه على فكره، ولازم نذكرها يعني. رغم ان هي الدراما من مهمتها، حتى ولو مهمتها تجميل المجتمع، لكن مش بالصوره اللي احنا بنشوفها، لان احنا بنشوف من النقيض للنقيض. اما تجميل المجتمع بصورة مبالغ فيها مش موجودة أساسا في المجتمع، أو بنقدم نماذج صعبة جدا في المجتمع. فما فيش حل وسط في الدراما زي ما كانت موجودة زمان. فبرضو يعني في الجزئية دي لو حضرتك وجهت الكلمة للقائمين على الدراما، خاصة فيما يتعلق بالنماذج والأخلاق. يعني احنا زمان لما كنا بنشوف الأم في الدراما قد إيه كانت حد جميل، قدوة طبعا. نموذج وقدوة. النهاردة بنشوف الأم في الدراما لا، يعني حاجة منتهى الخجل فعلا إن دي تكون أم، وخاصة مش دي الأم المصرية فعلا. صح. ففي الجزئية دي حضرتك تقول إيه للقائمين على الدراما؟ حضرتك فكرتني، أنا حدي مثال اللي أنا أعيش في جلباب أبي. تمام. يعني أنا شفتها مثلا كل عن 10-12 مرة، وكل ما تيجي بتفرج عليها. أوكي. من الأم المثالية والأب المثالي. بالظبط. قدوة. بنتعلم منها. نيجي نتفرج على الدراما حاليا ما بقتش قدوة مع الأسف. بقت وكمان في حاجة مهمة جدا لاحظتها. زمان دايما الخير هو اللي بينتصر في الدراما. فعلا. دلوقتي الشر بقى ليه دور، ممكن ينتصر عادي. او انها تبقى مفتوحه، ممكن الخير ينتصر وممكن الشر برضه ينتصر. مفتوحه، لكن كان الاول لا، هو الخير اللي بالزبط. لازم ينتصر. ودي الحقيقه فعلا، لازم ينتصر فعلا. ودي الرساله اللي لازم نقولها بالظبط فعلا للجيل الجديد. ودي معنى الاخلاق في البدايه هي الخير والشر. بالظبط. والانسان بالفطره مولود على مفهوم الخير والشر، ولكن بيميل ناحيه اتجاه الخير. تمام. فالكلام ده بقى في الدراما بقاش مختلف كتير جدا. الشر بقى ظاهر اكتر. مش عيب ان انا ابقى شرير عشان احقق غاياتي وعشان اوصل لاهدافي. بقت موجوده جدا في الدراما. بقى الخير والسعي وان انا امشي في طريق الصح بقى موجود في الدراما. مش هو ده اللي بيوصل في مش النهايه. ده اللي فعلا دي حقيقه. الشر هو اللي بيوصل في النهايه. فطبعا الحاجات دي الحاجات دي ممكن هقول لحضرتك برضو حاجه. الحاجات دي ممكن تاثر على الجيل الصغير اكتر من الجيل الكبير. اكيد. الجيل الكبير ما ترباش على الدراما قوي. يعني هتربينا يعني كان في تلفزيون طبعا، وكان في قناه اولى وقناه ثانيه، بس الدراما ما كانتش 24 ساعه في كل القنوات. وممكن اقعد اتفرج على زي الوقت الحالي بالظبط كده. اما الجيل الصغير حاليا لا، طبعا الدراما ليها دور وتاثير كبير جدا. احنا لازم نعترف انه في صعوبه لتمسك البعض بالاخلاق في ظل وطأة الظروف المحيطه به من كافه الاتجاهات. مش هنقول الظروف الماديه بس، الظروف المحيطه من الاعلام ومن التطلعات الزايده وعدم الرضا. ازاي نقدر نخلي الانسان يتوازن ويستعيد اخلاقه رغم كل ما يحيط به؟ هو عليك اول حاجه الاصل غلاب. تمام. الاصل له دور كبير جدا. اوكي. ده حاجه اساسي. يعني لو قلنا ان التربيه، لو الام او الاب ربى اولاده على الاخلاق وبيئه المجتمع، او ودخل في بيئه ساعدت ان هي تغيره، هو ممكن يتغير حتى لو كان متربى على كده. عشان اخليه يبقى متمسك بالاخلاق، انا رايي او اللي انا كتبت في الكتاب طبعا. ما انا عايزين نعرف من خلال كتاباتك قدمتها ازاي. لازم كل واحد، ربنا خلق كل واحد لهدف. دي حاجه مهمه جدا. اوكي.
ما خلقنيش ان انا زي غيري، لا خالص. ما تبصش بقى على غيري، احاول اشوف التميز اللي عندي بالزبط. واشتغل عليه، واجتهد واسعى. بالظبط. لا انا ما ابصش بقى على اللي جنبي انا عايز ابقى زيه. طب ما هو ربنا مديله صفات مش عندك. ايوه. فايه اللي بيولد ان انا بحاول واسعى ان انا ابقى زيه، ما بقيتش زيه، يبتدي يظهر هنا الحقد، يبتدي يظهر الغيره، يبتدي يظهر الشر. اما لو انا عرفت الهدف اللي ربنا خلقني عشانه ومشيت فيه واشتغلت عليه اكيد هتميز. مش هبص على حد خلاص. صح. هتميز. صح. وهبتدي اكتشف، هفهم بقى الخير من الشر، هبتدي اسعى ان انا اتجه ناحيه الخير، مش هبتدي ان انا ابص ناحيه الشر. ليه؟ عشان انا فشلت او عشان انا حاولت وهو تفرق، او هو تميز عني. هو تميز عني عشان هو عرف هدفه، انا ما عرفتش هدفي لسه. بالظبط. فدي من ضمن الاسباب الرئيسيه ان انا لازم اعرف ربنا خلق كل واحد لهدف، فلازم اعرف ربنا خلقني ليه. ودي مش صعبه. لازم الانسان يفهم نفسه اولا بالظبط كده عشان يقدر يعيش صح. اعرف نفسك بنفسك. حلو. دي مقوله قالها سقراط زمان، اعرف نفسك بنفسك. يعني على ذكر سقراط وعلى ذكر حضرتك بتقول انك عشان تكتب عن الاخلاق قريت كتير جدا جدا فيما يتعلق بالاخلاق. ده هيخليني اسال حضرتك سؤال هو ربما بعيدا عن الاخلاق لكن متعلق بالكتابه. النهارده احنا بنشوف في معرض الكتاب، هو جميل ان احنا نشوف اصدارات كتير، لكن الملاحظ ان بعض الاصدارات خاويه من المعنى، واللي شباب ربما جيل صغير ملحقش يقرا، ما عندوش مخزون ثقافي، ما عندوش رصيد فكري. فازاي انا هقدر اقدم معلومه وانا شخصيا بفتقد للمعلومه؟ ففي الجزئيه دي نصيحه حضرتك ايه لكل كاتب بيفكر يكتب عن موضوع معين فيما يتعلق بالقراءه؟ هديك مثال. انا مثلا انت تسأل الاخلاق تجيب عدد الكلمات 18000 كلمه. انا عشان اكتبه انا قريت ما يقل عن 1,000,000 كلمه. واو، ده فعلا كتير قوي. انا كاتب حتى المصادر وانا حاسس ان انا كده ما اديتش كتاب حقه. حتى بعد ما كتبت كتاب قاعد ابص ايه ده، انا كنت ممكن اكتب ده، انا لو كنت قريت كذا، لو كنت عملت كذا. فهي القراءه رقم 1، رقم 2، رقم 3، رقم 4، بعد كده رقم 5 تيجي الكتابه. لازم الواحد يقرا قبل ما يكتب، ويقرا كتير ويختار وينتقي الكتاب. بمعنى ما اقراش اي حد وخلاص، لا اقرا لحد عمل بصمه للمجتمع. بالظبط. فعلا. وما عملش كتاب او 2، لا واحد كتب، واحد قصه حياته فيها كفاح في الكتابه، ابتدي اتعلم منه. فالقراءه تعتبر حاجه مهمه جدا قبل الكتابه. تاني حاجه خبره الحياه. بالظبط. يعني ده يمكن هيفكرني بكلمه يعني احنا اتعلمناها من اساتذتنا في كليه الاعلام، كانوا دايما يقولوا لنا عشان تكتب لازم تقرا. فعلا. فما ينفعش ان انا اكتب وانا ما فيش مخزون ثقافي عندي، ما فيش اي رصيد فكري. اذا كده الكتابه هتطلع خاويه من المعنى ومش هتوصل الرساله. فدي يعني نصيحه بنقدمها لكل اللي بيفكر في الكتابه، لازم يقرا، لازم يتعمق في القراءه في الموضوع اللي حابب ان هو يتكلم فيه، وما يستعجلش ان هو يكتب. بالظبط. يعني ده انا بتكلم اني بقول لحضرتك ان في المعرض في شباب سن صغير. طب يعني انت جبت خبرتك منين اللي خليتك تألف كتاب؟ فعلا. فين مصادرك؟ فين معلوماتك؟ فين خبراتك؟ انا فكرت اكتب بعد 18 سنه قراءه. بالظبط. هو ده اللي 18 سنه قراءه بس ما فيش كتابه. ويوم ما كتبته وحطيت في الدرج، ما خليتش حد يبص. ما هو بكده انت هتقدر تقول معلومه تفيد فعلا القارئ. بالظبط. وليها مصدر. ممكن اقول معلومه ممكن تكون من خلال خبرتي او ليها مصدر من خلال خبرات كتاب اخر. صح. بالظبط كده. فعلا. هو طبعا الأخلاق ما زالت مسيطرة على الحديث. حضرتك اتكلمت عن الأخلاق في هذا الإصدار، وفي الإصدار السابق تناولتها في جزئية. هل قدمت بعض الحلول ولا مجرد طرح الأفكار عن إننا بنعاني من أزمة أخلاق؟ أنا بحب إن أنا وأنا بكتب إن أخلي القارئ يفكر معايا. تمام. ما اديلوش المشكلة وحلها. ليه؟ هو لو فكر هو اللي هيجيب الحل. ممكن ادي بعض الحلول، ولكن انا افضل ان القارئ يفكر اكتر ما هو يبقى عنده الاجابه. تمام. يسعى ليها ويجتهد، وانا ممكن احطه على الطريق ازاي يسعى وازاي يجتهد. يعني انا في اخر الكتاب حاطط 10 حلول بسيطه جدا
يعني وضعت حلول. بس حلول بسيطه جدا. يعني زي مثلا مثال، ربنا خلق كل واحد فينا الهدف، اكتشف الهدف، دور، اسعى. دي من ضمن الحلول. يكتشف الهدف ازاي؟ طبعا ليها خطوات كتيره، انا بقى مش هحط الخطوات دي، هو يبتدي بقى يفكر فيها، يبتدي يسعى. ده رايي. انا افضل ان الانسان، ان القارئ يبقى يفكر معايا اكتر من اديله الحل بسرعه، عشان كل حاجه بتيجي بالسهل بتروح بالسهل. اكيد اكيد. قبل ما نختم حلقتنا، اسمح لي في ايجاز تقول لي ما هو اهم سطر من سطور الحياه توقف عنده الكاتب هاني عبد الله؟ الاخلاق، وكيف ننمي الاخلاق. هنرجع لها. هو الاخلاق هي رقم واحد، وهي اساس الحياه، ومعنى الاخلاق هو الخير والشر، وهي دي كان بدايه الانسان على الارض. تمام. مفهوم الخير والشر بدأنا بيها وبنختم بيها، يظل الكلام عن الأخلاق. حضرتك شرفتني ونورتني يا أستاذ هاني، وبالتوفيق ليك، ومبروك مرة تانية بالإصدار. مزيد من التوفيق يا رب إن شاء الله. شرفتنا ونورتنا. ميرسي، شكرا. وتظل الكتابة رسالة من أسمى الرسالات الإنسانية في تغيير مفهوم الإنسانية ونشر الخير والحب والجمال. دمتم بخير أعزائي المشاهدين، أستودعكم الله على أمل اللقاء بكم في الأسبوع القادم إن شاء الله. السلام عليكم. وانت ماشي في مصر سليم، علي ربك وعلي علم، واللي كبر واللي عقل